Assalamu alaikum, bonjour, comment vas-tu? J'espère que tu vas bien. في la vidéo ديال اليوم غادي نشوفوا deuxième extrait من Auchan, la nouvelle Auchan. كنخدم معكم premier extrait اللي هو passage 1 اللي كتخدم فيه l'incipit, la situation initiale. اللي مازال ما تفرج في هذيك لا فيديو غادي تطلع دابا في اي ولا الا ما طلعتش في اي غادي تدخل للبواط دو ديسكريبسيون اللي هو صندوق الوصف غتلقى له لين وغتلقاه كذلك في الاخر ديال الفيديو في هذاك المربع. الوغ هاد لا فيديو هادي تري امبورطونط غادي تفرج فيها حتى الاخر باش تفهم، حيتاش بزاف ديال الحوايج غنطرق لهم في الوسط وفي الاخر ديال الفيديو اللي هما مهمين واللي تقدر تلقاهم نهار الامتحان. الوغ في هاد لا فيديو جمعت لي ليمون بيرتورباتور اي لي بيريبيسي. علاش؟ حيتاش هادشي اللي عندكم في لاباج 57 و 58 في لي زوفر انتيغرال لا بلوبار ديالكم كيصيفط ليا استاذه خدمي معنا في لو ليفر، خدمي معنا في لو ليفر. الوغ شنو درت؟ خدمت لا ميم باج زدتها حوايج اخرين ما كاينينش في لاباج اللي تقدر تلقاهم في الامتحان. كاينين دوطخ كيستيون ما كاينينش في هذيك لاباج ولكن مهمين غتستافد منهم. وقلت بلا ما نخدم معكم في هذا في لو ليفر، قلت من الاحسن نخدم معكم هكا طابيت كلشي قديتو في الاورديناتور، نخدم معكم بحال هكذا باش كلشي يكون باين واضح. الوغ خدمت معكم غادي نشرح لكم كذلك لي ليبس اي لو سومير. شنو هو لو سومير، شنو هو لو ليبس. هنايا دونك في هاد لا مينياتور راه واضح كلشي. عندكم اكستري اللي كيبدا من باغ ان ابريميدي وكينتهي في نو لافي با فوندو، وكذلك غنخدم معكم لي ليبس اي لو سومير، وهادشي كله راه موجود في لو ليفر. الوغ سي بارتي. الوغ قبل ما نخدموا لو باساج بيان ليكستري 2 ضروري كنبغي نخدم معكم في الاول ديال لا فيديو هذوك الحوايج المهمين، الاشياء المهمه اللي خصك تكون ضابطهم وعارفهم على لا نوفيل. اول حاجه هو لو جونغ اللي هو النوع، سي ان اكستري دو نوفيل رياليست. ربما الاستاذ والاستاذه غيعطيكم لو باساج وغيقول لك شنو هو النوع ديال هاد لو تكست. هذا غتكتب اكستري، يعني هو ما عطاكش لا نوفيل كلها، عطاك غير واحد الباساج. غتكتب اكستري دو نوفيل رياليست يعني مقطع من قصه واقعيه. باردون. لو تيب ناراتيف ديسكريبتيف. علاش؟ حيتاش كاينه لا ناراسيون اللي هو السرد وكاينه ديسكريبسيون هو الوصف. لي بيرسوناج ديجا في هاد لو باساج هذا لي بيرسوناج هما لي دوبيير لي توفاش اي لي فالان. لو ليو فين وقع لي زاكسيون او سو باس لي زاكسيون لي شوميير دي توفاش اي دي فالان، يعني في الاكواخ الكوخين ديال لي توفاش اي دي فالان. فوالا دونك هذا هو المهم في اللي خص تعرفوا اون جينيرال. ماتنون اون باس ا ليكستري. كيما قلت لكم قبل كيبدا من باغ ان ابريميدي وكينتهي باسكو نو لافي با فوندو. لا سيتوياسيون دو باساج هذه اهم حاجه خصك حتى هي تميتريزيها. كنا شفنا في لا فيديو بريسيدونت في لانسيبيت لا سيتوياسيون دو باساج كان في لو ديبي دو لا نوفيل، يعني في الاول ديال لا نوفيل. هنا غنشوفوا دابا فين كاينه لا سيتوياسيون او سو تروف سو باساج بارابور او باساج بريسيدون، يعني فين كاين هذا المقطع بالنسبه للمقطع اللي فايت، داك المقطع اللي كان قبل منه. السؤال الثاني quel est l'événement essentiel dans ce passage؟ ما هو الحدث المهم في هذا المقطع؟ alors la réponse ce passage vient après l'incipit de la nouvelle، يعني هذا المقطع جاء من بعد l'incipit، من بعد la situation initiale. il met en scène de nouveaux personnages couple stérile qui désire adopter le fils de la famille Tuvache puis après des valins. يعني هنايا في هذا الباساج كاين de nouveaux personnes bien personnages ما كانوش في السيتوياسيون انيسيال. هاد الاشخاص اللي هما كوبل ستيريل اللي هما العقيمين او كنقولها بالدرجه العاقر يعني عاقر، اللي بغاو يتبناو لو فيس دو لا فامي توفاش، اللي بغاو في الاول يتبناو ولد لا فامي توفاش، ومن بعد ما ملي ما وافقوش بي ابري دي فالان، من بعد مشاو عند لي فالان باش يتبناو ولدهم. alors d'abord on passe aux axes de lecture. fiche de lecture de champ. D'accord? Les axes de lecture, les محاور القرائية ولا la fiche de lecture. L'arrivée des doubières. أول حاجة أول محور هو l'arrivée des doubières، يعني الوصول ديال هاد الشخصين اللي كوبل اللي سميتهم لي دوبيير. Qu'est-ce qu'on trouve dans la situation initiale؟ اول حاجه بعدا خصنا نعرفوها كيسكون تروف دون لا سيتوياسيون انيسيال. اشنا هو الحوايج اللي لقينا في لا سيتوياسيون انيسيال. سي ليكيليبر، يعني في لا سيتوياسيون انيسيال كان ليكيليبر، كان التوازن، ما كانش حتى شي مشكل. كيس كي لو موندر، يعني خصك تخرج واحد الدليل شنو تيبين هذا الشيء.
Les deux familles sont pauvres mais mènent une vie paisible sans problème. العائلتين كانتا فقيرتين ولكن كانوا كيعيشوا في حياة هنيئة في سلام بدون مشاكل. Est-ce que dans ce chapitre il y a toujours l'équilibre de la situation initiale؟ واش في هاد المقطع هذا في هاد الشابيتر واش كاين l'équilibre يعني كاين التوازن اللي كان في la situation initiale؟ Non, يعني ما كانش توازن. Quel est l'événement qui a perturbé cet équilibre؟ شنو هو الحدث اللي خرب هاد التوازن؟ l'arrivée des Daubière اللي هو المحور ديال هاد اول محور في لي زاكس دو ليكتور ولا فيش ليكتور هو الوصول ديال الكوبل داك الزوجين دي دوبيير. comment étaient les Tuvache quand ils ont vu les Daubière؟ كيفاش كانت عائله لي توفاش ملي شافوا هاد لي دوبيير؟ ils étaient tous surpris et stupéfiés كانوا كلهم متفاجئين وكانوا كيتعجبوا. que veulent-ils؟ اشنو بغاو؟ ils veulent adopter le fils cadet des Tuvache. بغاو يتبناو الولد الثاني ديال عائله توفاش. لو كادي هو الولد الثاني، الرتبه الثانيه في الاولاد كيتسمى لو كادي. alors l'arrivée et la proposition des Daubière pour les Tuvache constituent l'élément perturbateur dans la nouvelle étudiée. يعني الوصول والاقتراح ديال لي دوبيير العائله لي توفاش هي اللي خلات العنصر التخريبي، هي اللي عطات العنصر التخريبي للقصه. هذا هو العنصر التخريبي للقصه. car elles sont arrivées dans le village et ont proposé à la famille Tuvache de leur donner leur petit enfant Charlot. حيت جاو القريه وطلبهم لي توفاش باش يعطوهم ولدهم سميتو شارلو. La comparaison entre les Daubière et les Tuvache. راه كاين عندكم في لو ليفر كاينه هذيك لا كومباريزون، يعني طلبوها لكم في واحد السؤال في لو ليفر. لا كومباريزون خصك تخرج لا كومباريزون يعني المقارنه بين لي دوبيير لي توفاش وكذلك لي فالان. alors هنايا كاين هاد لا كومباريزون هي هذه دابور باردون لي توفاش et les valins وكاين لي دوبيير. la situation financière. alors الحاله الماديه pardon, parce que je suis malade, donc je tousse à chaque fois. La situation financière, les حالة مادية, les Tuvache et les valins pauvres هما فقراء. les Daubière riches, أغنياء. milieu de vie, يعني الوسط المعيشي. les Tuvache et les valins ساكنين في la campagne, les Daubière ساكنين في la ville. le nombre d'enfants, عدد الأولاد أو الأطفال. les Tuvache et les valins كل واحد فيهم عندهم 4. بالنسبة لي دوبيير ils n'ont pas d'enfants couple stérile ما عندهمش أطفال هما زوجين عقيمين. les Daubière est un couple riche vivant en ville mais ils n'ont pas d'enfants. Ils visitent toujours le village dans lequel vivent les Tuvache et les valins. À qui les Daubière ont-ils fait leur proposition en premier lieu؟ لمن les Daubière على من اقترحوا في الأول أنهم يتبنوا الطفل ديالو أو الطفل ديالهم أو توفاش، يعني في الأول طلبوه أو توفاش. est-ce qu'ils ont accepté؟ واش هاد العائلة ديال لو توفاش واش قبلات؟ est-ce qu'ils ont accepté؟ non ils n'ont pas accepté، لا ما قبلاتش. à qui les Daubière ont-ils fait leur proposition en second lieu؟ لمن les Daubière طلبوا أو اقترحوا أنهم يتبنوا الطفل ديالهم؟ au valin، مشاو عند les valins واقترحوا عليهم. quelle était la réponse des valins؟ ils ont accepté de leur donner leur fils Jean. alors après le rejet de leur proposition par les Tuvache, les Daubière ont négocié avec les valins. ces derniers ont accepté leur demande. alors من بعد ما طلبوا من ولا اقترحوا على les Tuvache انهم يتبنوا ولدهم ورفضوا، يعني le rejet يعني الرفض. لي دوبيير اشنو داروا؟ اون نيغوسي افيك لي فالان، مشاو كي كنقولوا حنا بالدارجه تاواو مع لي فالان، يعني عرضوا عليهم المال باش هما يعطوهم ولدهم. هادين الاخيرين سي ديرنيي اون اكسبتي يعني قبلوا هاد لا دوموند. الوغ هنا غنمشيو لي ليبس اي لو سومير. شنو هو لي ليبس او بيان لو سومير؟ Le narrateur ne relate aucun événement relatif à la vie de Charlot jusqu'à ses 21 ans. Comment s'appelle ce procédé? Le procédé, c'est l'ellipse ou le sommaire. C'est un résumé ou une accélération. Une accélération des événements. Par exemple, الراوي في القصة ما حكاش على الحياة ديال شارلو كيفاش كانت في ظرف ديك 21 عام اللي دازت، وكذلك حتى الحياة ديال جون كيف كانت. يعني دار واحد لو ريزومي، يعني اختصر
هذيك الحياه كلها في ابري 21 عام. هادشي اللي قا، يعني داك الاختصار ديال الاحداث هو اللي كيتسمى ليليبس، وكذلك كيتسمى لو سومير. غير الفرق البسيط اللي بين ليليبس و لو سومير، l'ellipse كيكون كنقول مثلا après 3 mois ou bien 3 mois plus tard ou bien d'année en année، يعني عام من بعد عام. ملي كنقولوا عام من بعد عام d'année en année هذه كتسمى ليليبس. لو سومير يقدر، هنا ما كاينش لو سومير، هذا ما عطيتكمش اكزامبل، ولكن حتى هو سي اون اكسيليراسيون دي زيفينمون، يعني الراوي تيعاود بزاف سنوات من الاحداث تيعاودها في جوج، ولكن يلخصها في جوج ولا ثلاثه ديال الجمل. هذيك 3 سنوات مثلا سنوات من الاحداث، هذه كتسمى لو سومير. دونك اون جينيرال هاد الجوج ما كاينش شي فرق كبير بيناتهم، هو ان ريزومي ou une accélération des événements، واحد التلخيص ديال الاحداث ولا والتسريع او تسريع من الاحداث، وذلك باستعمال هاد الكلمات هادو كم 3 mois plus tard d'année en année etc. les arguments des Daubière au Valin. دابا غنتحولوا للمحور الاخر اللي هو les arguments des Daubière au Valin. Quelles sont les choses évoquées par les Daubière pour que les Valins acceptent leurs propositions؟ يعني اشنو داروا لي دوبيير باش لي فالان يقبلوا الاقتراح ديالهم. ils apprirent qu'ils auraient 100 francs par mois، يعني قالوا لهم بلي غنبقاو نصيفطوا لكم 100 فرانك في الشهر. مدام دوبيير leur parla de l'avenir du petit، يعني تحدثت لهم مدام دوبيير على المستقبل ديال ولدهم، de son bonheur، على السعاده ديالو، et de tout l'argent qu'il pourrait leur donner plus tard، وعلى الفلوس اللي غيعطيهم من بعد ملي غيولي غني. يعني هذه كتسمى لا نيغوسياسيون. هذا هو هذه الحجه او هذه هي الفكره اللي عطاوهم واللي قالوا لهم باش هما يقبلوا يعطوهم ولدهم. c'est un argument. Pour convaincre les Valins, les Daubière ont évoqué l'avenir du petit Jean, son bonheur, et tout l'argent qu'il peut leur donner plus tard. يعني باش يقنعوهم اقترحوا عليهم بالفلوس، وكذلك قالوا لهم بلي ولدكم غيعيش سعيد وبلي غيتهلا فيكم من بعد، كي كنقولوا tout l'argent qu'il peut leur donner plus tard. Troisième axe, l'acceptation des Valins. يعني les Valins قبلوا. Quelle était la réponse des Valins? Les Valins ont accepté de donner leur enfant Jean aux Daubière. Qu'est-ce qu'il montre dans le texte? Il nous faut 105 francs. يعني 120 francs. قالوا لهم خصكم تعطونا 120 فرانك. يعني هما زادوهم هما قالوا لهم في الاول 100 فرانك، دابا ولاو هادو قالوا لهم 120، يعني ما قبلوش بهذيك الصوم. Madame Daubière les accorda tout de suite، يعني قبلات. La jeune femme radieuse emporta le marmot hurlant، يعني la jeune femme يعني مرت مسيو لو فالان جابت ليها لو مارمو هو الولد، hurlant كان كيبكي، عطاتو ليها هو كيبكي. Alors les Valins ont accepté de donner leur enfant aux Daubière à condition de recevoir chaque mois 120 francs. الوغ هما قبلوا على اساس انهم ولا على شرط انهم كل شهر خصهم يصيفطوا لهم 120 فرانك. Les Daubière ont réussi à convaincre les Valins pour qu'ils leur donnent leur petit Jean. Première négociation des Daubière à les vaches ont refusé. Deuxième négociation, les Valins ont accepté. Ces deux négociations constituent les péripéties. Alors les péripéties هنا هي la négociation الاولى اللي كانت مع لي فالان مع لي توفاش وما كانت مرفوضه، ولا دوزيام نيغوسياسيون اللي كانت مع لي فالان كانت مقبوله. هذه هي اللي كتكونستيتيو لي بيريبيسي ديال ليستوار. الوغ كنتمنى تكونوا ولا توضحات لكم الصوره، تكونوا عارفين على درايه شامله بالاسئله اللي ممكن تعطيكم في لاكلاس واللي ممكن تحط لكم حتى في لو كونترول. هاد الفيديو راها مهمه، كنعاود نقولها لكم، راهي طويله شويه ولكن راه غتستافد فيها بزاف د الحوايج. alors on se verra dans le troisième et le dernier extrait ان شاء الله.